لكل نجاح ضريبة، وضيوفنا تاع عدد اليوم ضريبة نجاحهم انهم خرجوا من البلد تاعهم وين خلاو ناسهم وحبابهم. عينك يبانوا ملونين شوية وكبار، ماشي كيما تاع الشناوه. شديد. ما شاء الله، خلي شادين شو اللي يشكروا روحهم. كاع ناس يقول هكا. انا وصلت لهنيك الاقي لك الناس كامل في هذاك ال sous-sol على السكالي برا عم بيستنوا. انا نزلت من السيارة طلعت في اخوي، قلت له ايش بصير معقول؟ زعما شحال جزائري نتايا؟ انا 99. 99%. غير وجنسية 20. الاول الصراحة الدعاية والاعلان هي بشكل اساسي، ولازم مثل ما بيقولوا في عندنا مثل بيقول لك لازم تطعمي التسعة حتى تاكلي 10. الزواج بجزائريه او صينية؟ جزائر bien sûr. اول مرة بسمعها. اول مرة تسمع كلمة جعلوله. إيه. 菜花. أو موجود 30,000 شخص سوري هون بالجزائر. بتمنى من الشخص اللي راهو مسؤول عن هالموضوع يعني يعيد القرار او ينظر في هذا الموضوع، يعني بتسويه وضع السوريين كامل هون. وأعيش هنا غالايز، إن شاء الله أتزوج واحدة جزائرية، هذا هدف ديالي، فهمتني؟ اليوم الفقر ماشي فقر المصاري، الفقر التفكير والعقل. يا ما في وقت ديالي مزالمة يا بنا.